في قلب الصحراء الكبرى، حيث يلتقي سحر التاريخ بجمال الطبيعة، تكمن هناك واحة، تلك الجنة الخفية التي أودعها الخالق في أعماق بحر الرمال الأعظم. إنها واحة سحرية، حيث ينساب الماء النقي من بين الكثبان الرملية، وتقف النخيل شامخة كحراس على مدخل هذه الجنة الأرضية. فدعونا ننطلق معا في رحلة استكشافية إلى هذه البقعة الخلابة، لنكتشف أسرار هذه الواحة الخالدة التي تحمل في طياتها تاريخا عريقا وحضارات قديمة. حام أبو السودان والأمازيغ. لما نيجي نعرف السيوي أو الأمازيغي، السيوي أو الأمازيغي الأمازيغي معناها الرجل الحر. معنى الأمازيغي مرجع في المراجعات في الكتب المراجعة. تحية كبيرة معاكم نويرة. النهاردة احنا في واحدة من أجمل الأماكن في العالم، مكان مستخبي لكن لو تعلمون عظيم، واحة فيها خير وطيبة وهدوء كنت مفكرهم خلصوا من زمان. النهاردة احنا في واحة سيوة. خلينا نتكلم من البداية، ازاي تقدر تروح واحة سيوة؟ أول خيار والأسهل والأفضل تيجي بعربيتك أو عربية خاصة، وطبعا مش محتاج أقولك إنها لازم تكون عربية حديثة وبتاعة سفر. وخليني أقولك برضو إن ال600 اللي من القاهرة لمطروح حمادة، وال300 اللي من مطروح لسيوة حمادة تاني خالص. طب ليه يا نويرة؟ تعالى هقولك يا سيدي. أول ما بتستلم الطريق من مطروح لسيوة بيقابلك كمين جيش، هيشوف رخصتك ويأكد عليك إن معاك بنزين كفاية وإن عربيتك تمام. وده علشان ال300 كيلو دول عبارة عن صحراء جرداء لا زرع فيها ولا ماء. تخيل ان المسافة دي كلها مفيش فيها غير بنزينة واحدة يا مؤمن في نص الطريق بالظبط. مسافة 300 كيلو نادرا ما هتشوف فيها عربية في المقابل، وطبعا مفيش عربية هتعديك، ما انت لوحدك اصلا على الطريق. مفيش شبكة ولا في اكل ولا في شرب، يعني باختصار تعمل حسابك كويس قوي وانت داخل الطريق ده. وبالمناسبة هو فردة واحدة رايح جاي، وحاليا انا شايفهم شغالين في فردة تانية. والطريقة التانية اللي توصل بيها سيوة من خلال مكاتب الرحلات انك تطلع معاهم رحلة في باص خاص. اما بقى الطريقة التالتة تركب من القاهرة لمطروح، ومن مطروح تركب هاي اس لسيوة. وصلنا سيوة الحمد لله زي الفل. نقعد بقى فين؟ عندك في سيوة فنادق وكامبات وهوستل. لو معاك عربيتك اقعد في اي مكان مش هتفرق، ولو طالع مع رحلة ما تكملش الفيديو ده علشان هما كده مظبطين لك كل حاجة. اما بقى لو طالع مواصلات فاقعد في هوستل في وسط البلد علشان تقدر تكون قريب من كل الخدمات وتقدر توصل لها بسهولة. وسيلة المواصلات الأساسية في البلد هناك هي التروسيكل، ولو انت غني بقى ومعاك فلوس يبقى عربيات الدفع الرباعي. ولو معاك عربيتك انصحك تركنها وتغطيها اول ما توصل وتتحرك بمواصلات البلد علشان ما ترجعش على بتاع العفش. اشهر اكلة في سيوة هي ابو مردم، واللي بنقول عليها عندنا مندي، واشهر مطعم بيعملها هو مطعم علي عليوة. ولو عايز نصيحتي في الاكل يبقى تعال هقولك تاكل ايه. اساسي لازم تجرب بومردم بط ولحم ماعز، بلاش لحم الجمل علشان ناشف ومش هيعجبك. كمان جرب المبكبكه او المكرونه البكباقه بلحم الماعز. ويا سلام بقى على الكسكسي بالخضار والشوربه بالطريقه الليبيه. ويا سيدي على شوربه اللحمه او الفراخ بالريحان يا سيدي بالريحان. وخلي بالك بقى علشان الريحان هناك نبات مقدس، هتلاقيه داخل في كل حاجة تقريبا، في الأكل والشرب والعصاير وكل شيء. وبمناسبة بقى العصاير انت لازم تجرب المانجا بالريحان واللبن بالتمر بالموز بالريحان، علشان دول في حتة تانية خالص. عايز تعرف بقى تروح فين في سيوة؟ تعالى هقولك. في مزارات كده عاملها من باب العلم بالشيء، زي زيارة جبل الموتى ومعبد تتويج الإسكندر الأكبر، وكمان جبل الدكرور، وده أشهر جبل هناك، وده لأنه أيقونة المحبة والصلح في المدينة. كل سنة في شهر 10 ال3 أيام اللي بيكتمل فيهم القمر بيتم جمع أفراد المدينة كلهم وعمل احتفال كبير مليان أكل وشرب. واهم شيء بيتم تصفية جميع الخلافات والخصومات ما بين كل افراد المدينة في اليوم ده علشان يبدأوا مع بعض كده صفحة جديدة على بياض. اما المزارات بقى الممتعة اللي لازم تعملها هي زيارة احواض الملح، واللي شفت فيها العجب. مية فيروزية جميلة بترفعك حتى لو ما بتعرفش تعوم، انت اصلا مستحيل هتغرق فيها، حتى لو حاولت تغرق نفسك برضه مش هتعرف. لكن خلي بالك تاخد معاك مية عذبة تستحمى بيها بعد ما تطلع علشان مفيش اي خدمات هناك، واوعى المية تدخل عينك.
هتزعل وهتجيب ناس تزعل. طب واروح ليه يا نويرة؟ علشان فيها فوائد كتير يا سيدي، تعالى هقولك عليها. فايدة المية دي بتعالج أي أمراض جلدية عندك، وكمان بتفتح المسام وبتخلي حساسية الجسم للبرد أو الحر عالية جدا، وكمان بتقضي على أي جلد ميت تماما. ودي من أجمل الحاجات في سيوة، إن مزاراتها ممتعة وعلاجية في نفس الوقت. تاني حاجة بقى تروحها هي حمام كليوباترا، واللي عبارة عن عين مية سحرية دافية في الشتاء وباردة في الصيف. المية دي طالعة من تحت الأرض رباني بشكل كامل بدون تدخل نهائي من البشر، ولا بتزيد ولا بتقل. اما تالت حاجة بقى وهي امتع حاجة حرفيا، هي السفاري بعربيات الدفع الرباعي، واللي هتكون تجربة من اجمل الحاجات اللي ممكن تعملها في حياتك، ومختلفة تماما عن سفاري شرم الشيخ والغردقة. الادرينالين في الرحلة دي بيكون عندك في السما حرفيا. هتركب عربيات الدفع الرباعي وتتحرك وسط الصحراء، تطلع جبال وتنزل من جبال لحد ما تلاقي نفسك في خير اللهم اجعله خير، مكان ابيض فابيض. هتقف العربيات تريح شوية وتحضر منظر الغروب وانت بتعمل ساند بوردنج على الرمل، حاجة كده تهد حيلك علشان تروح تنام على طول. وكمان احلى قعدة بدوي وسط الطبيعة، تشرب الشاي وتاكل بلح بالسوداني جامد جدا. وفي عيون مية كبريتية كتير جدا في سيوة، ممكن تروح اي واحدة منهم لعلاج الجلد والمفاصل. وكمان ما ننساش كهف الملح علشان تسحب كل الطاقة السلبية وتعادل طاقة جسمك. ولو عايز تعمل علاج جامد جدا للجسم بالكامل، في هناك كورس علاجي لمدة 6 ايام دفن في الرمل وعمل حجامة. الكورس ده هيرجعك شباب مرة تانية. الكلام كتير جدا بصراحة عن واحد سيوة وجمالها، لكن انا مش عايز اطول عليكم. لو عجبتكم الحلقة وعايزين نتكلم عن مهرجان التمور ومربى الزيتون والبتنجان والكركديه والاعشاب الطبيعية هناك، اشترك في القناة واعمل لايك وسيب كومنت وقول لي فيه ايه رأيك في الحلقة وعايزين اتكلم في ايه تاني. وبكده تكون خلصت حلقتنا، لكن فيديوهاتنا لسه ما خلصتش. اشوفكم في مكان جديد، والسلام.